السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. زي ما اتعودتم حلقتنا فيها كل الأحداث اللي تخص الأهلي، فيلا بينا نبدأها مع بعض. قبل ما نبدأ حط لايك للفيديو واعمل اشتراك في القناة لو لسه مش مشترك علشان يجيلك كل جديد. أخبار الأهلي: كولر يقيم تراي ماتش بين القوام الأساسي واللاعبين البدلاء للحفاظ على الريتم قبل مواجهة فاركو يوم الجمعة. عمر كمال يبدأ مرحلة الجري حول الملعب بعد تحسن حالته تمهيدا للانتظام في التدريبات الجماعية بعد مواجهة فاركو. بيرسي تاو يقطع شوط كبير في برنامجه التأهيلي تمهيدا للعودة للتدريبات خلال الأيام القليلة القادمة. رابطة الأندية تحدد 22 يوليو موعدا لمباراة الأهلي وبيراميدز في الدور الثاني من الدوري بعد تحديد في وقت سابق 12 من الشهر ذاته موعدا لمباراة الذهاب بين الفريقين، و26 يوليو موعدا لمباراة الأهلي والمصري البورسعيدي المؤجلة من الجولة 18 من عمر الدوري، و29 يوليو موعدا لمباراة الأهلي وسيراميكا كليوباترا المؤجلة من الجولة 19. وتؤكد أن الأهلي سيختتم مبارياته في الدوري بمواجهة مودرن فيوتشر في الجولة الأخيرة 17 أغسطس القادم. رابطة الأندية تقرر اعتبار الزمالك منسحبا من الدوري إذا لم يحضر الفريق مباراة سيراميكا كليوباترا، ظنا منه أن الأندية المحترمة يمكن أن تسير خلف مجموعة هواه وناس غير مسؤولة ومن يقودهم أطفال السوشيال ميديا. ميدو يطالب جميع الأندية بالتضامن مع نادي الزمالك. مترجم كولر يشكر نادي الزمالك ومسؤوليه على انسحابهم من مباراة القمة وإهداء الأهلي 3 نقاط مجانية بدون ضغوط أو توتر. رابطة الأندية: العقوبة التي ستوقع على المسؤول عن قرار الانسحاب بالزمالك ستكون غرامة مالية فقط وليس كما روج البعض بتحويل مجلس إدارة الزمالك للجنة الانضباط أو منعهم من حضور المباريات. طرابزون التركي يرفض بشكل قاطع مشاركة تريزيجيه مع مصر في أولمبياد باريس، وليفربول يرفض مشاركة محمد صلاح في البطولة. ميكالي مدرب المنتخب الأولمبي يدرس جديا الاستعانة بمصطفى شوبير أو الشناوي في المنتخب الأولمبي بأولمبياد باريس في حال رفض نانت الفرنسي مشاركة مصطفى محمد في البطولة بعد رفض كولر التفريط في الثنائي. ميكالي مدرب المنتخب الأولمبي يؤكد لاتحاد الكرة أنه لابد من التوصل لحلول مع الأهلي لكي يترك إمام عاشور وعبد المنعم له لكي يتواجدون معه في أولمبياد باريس. تحديد رابطة الأندية 22 يوليو موعدا لمباراة الأهلي وبيراميدز بالدوري يؤكد أن الأهلي سيفقد في هذه المواجهة أي لاعب سيفرط فيه للمنتخب الأولمبي، خاصة أن أول مباراة للمنتخب في البطولة ستكون بعد 48 ساعة فقط أمام الدومينيكان. الأهلي يدرس تفعيل بند شراء محمود الزنفولي نهائيا من نادي الداخلية حال رحيل محمد الشناوي بعد تلقي عرض سعودي في الأيام الماضية. الأهلي ينفي ما يصار حول اهتمامه بالتعاقد مع عبد الصمد بوناصر مدافع اتحاد العاصمة الجزائري الشاب. مصدر بالأهلي يؤكد أن هناك مدافع أجنبي مميز وأفضل من زين الدين بالعيد على طاولة لجنة التخطيط حاليا وسيتم عرضه على كولر في الاجتماع القادم، ولكن سيتم التحفظ على ذكر اسم اللاعب حاليا. بعض المرضى من المنتمين لنادي الزمالك تعرض على فرض الأمن الذي تشاجر مع إمام عاشور مؤخرا أموال ضخمة حتى لا يقبل الصلح مع لاعب الأهلي ويتمسك باستمرار القضية لجرجرة إمام للمحاكم. ريال مدريد يعلن رسميا رحيل ناتشو واللاعب يتجه للدوري السعودي. المقاولون العرب يتقدم باحتجاج رسمي ويطلب إعادة مباراة الفريق أمام بيراميدز بسبب تعيين محمد الحنفي الحكم الموقوف والذي فشل في اختبار اللياقة البدنية مرتين في بداية الموسم. كده تكون انتهت أخبارنا، أشوفكم على خير في حلقة جديدة.